يدعوهم إلى جواره في دار السلام. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا. فسبحان من أفاض على خلقه النعمة، وكتب على نفسه الرحمة، وأنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. فإنه الذكر الحكيم والنبأ العظيم والصراط المستقيم وحبل الله المتين المديد بينه وبين عباده، وعهده الذي من استمسك به فاز ونجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، المبعوث إلى الأسود والأحمر، المنعوت بشرح